الحمد لله عليك يا سيدي. هاو اليوم راك هايل، راك مليح، راك خير من الخطرة اللي فات. المرة اللي فاتت قلت لك راني لاباس، مانيش فاهم واش راني ندير هنا. راكي تشوفي، هيا امينه. انا سلامتك امينه، واش راكي؟ والله لاباس الحمد لله، وانت واش راك؟ لاباس ça va؟ الحمد لله. الحمد لله. قول لي، والسيد اللي كان معك هنا رواح؟ خرج الصباح. الحمد لله عليه، العقوبة ليك ان شاء الله يا خويا كمال كي اليوم. ان شاء الله. L'enquête وين وصلت؟ وقت هاد الهضرة حالتك حاله وانت تحوس على l'enquête وين وصلت، كي تبرا ساهل. شوفي نقول لك حاجة، لو كان نزحف اللغز هذا لازم نحلو، والناس هذو لازم نكشفهم واحد بواحد. كي عوايدك راسك خشين. يو كيما قلت لك، التهى بصحتك، نهار اللي تبرا وتريح ومن بعد سهل الحال.